السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا مزيانين بصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. غبرة، عارفه راسي غبرت وعارفه عيقت بانني كل مرة كنغبر ونرجع. المهم ماشي غبرت غير هكاك، ولكن كانت واحد الظروف اللي خلاتني غبرت عليكم، وهي كنت كنجي كنطل شوي نحط فيديو عاوتاني نمشي، عاوتاني نجي نحط فيديو ونمشي. وكنت قبل كنت قلت لكم راه هاد الغبور اللي كنغبر عليكم زعما عنده سبب، وكنت قلت لكم غادي نشارك معاكم الاسباب اللي كانت كتخليني نمشي نتعطل ما كنحطش فيديوهات. عاوتاني مشيت ما قلت لكمش حتى الاسباب وغبرت عاود. المهم البنات، هنايا راه كندير واحد الطويجين الغدا. هو الحقيقة راه صدق هذا عشاء ماشي غدا لحقاش ما نطش بكري. يلا تكافيت فاش نط مع الجميع والروينه وحيد هادي وحيد هادي وصافي. هاد الغدا تعطلت ما طيبتوش، وفاش طيبتو صافي خلينا حتى قولوا حتى العشاء، قلت تغدينا مع المغرب، جمعناها غدا وعشاء، حيت اصلا الفطور ما كناش فطرنا بكري على داكشي، حتى الغدا بقى معطل حتى المغرب عاد وجد. وحطيتو هاد الطويجين البنات، راه اي بالكم راه مشروح، هو راه شارح راسو واصلا ما مزربش فيه، يعني باين شنو كاين. هاد الطويجين كنت شفتو في الانستغرام، ساهل البنات، وما كياخدش معكم حتى الوقت، دغيا دغيا كيوجد. المهم خليونا من دابا من هاد الطويجين ومن هاد الشيء كامل. غادي تقولوا لي فين غبرتي وفين كنتي كتغبري؟ البنات الظروف اللي كانت كتخليني نغبر اصلا راه غادي نكون كتبتها في العنوان. البنات انا حامله فهاد الوقيته هادي، راني حامله. هاد الحموليه المهم هي كنقول واش جات على غفلة ولا، المهم اللي بغاها الله الحمد لله عليها. هاد فاش عرفت راسي حامله، انا ما كنتش دايرة حساب انني غادي نحمل في هاد الوقيته، ولكن بغى سيدي ربي ورزقنا بهاد البنيته ولا وليد. ان شاء الله في اخر فيديو عاوتاني غادي تعرفوا واش عندي بنيته ولا وليد. المهم الاسباب اللي الاساسية علاش جيت نقول لكم علاش كنت كنغبر هي الحماله ديالي البنات. راكم عارفين زعما بلا ما نشرح، مرا حامله واكثريه في الاشهر الاولى راه كتكون قاصحة شوية ما بين هذا الوحام، وراكم عارفين كي تجي العيال الوحم كيكون صعيب، وعلى داكشي ما كنتش كنقد نصور في الاول البنات. قبل ما نعرف راسي راني حامله عقلت هذوك الفيديوهات اللي كنت درت مور الاصلاحات، كنا كنصلحوا الدار صبغنا وراه المهم صورت معاكم ديك الروينه كاملة، وتما ما كنتش عارفه، تما راني كنت حامله وما عارفاش راسي حامله، وكنت والحقيقة ديك الساعة ما كنت حاسه بحتى شي حاجة. قطعت البنات ال audio حيت كان كيأذن الظهر، على داكشي قطعت وعاد نرجع معكم. المهم كما قلت لكم ما كنت في ديك الوقيته حاسه بحتى شي حاجة. سبحان الله فاش ما كتكونيش عارفه الحاجة ما كتكونيش حاسه بها، غير داز واحد الوقيته باش عرفت وصافي بدا يدخلني ليا البنات. وليت كنحس براسي مهلوكه. بعدا قبل كما شفتوا معايا راه كنت دازت عليا ديك التماره كاملة، والحمد لله انه ما وقع حتى حاجة، ولكن من بعد لقيت واحد المشاكل ما عرفتش واش بسبب داك الجهد اللي كنت كنعطي في ديك الوقيته نتاع مور الاصلاحات. كنت كنجمع، راه صورت معاكم، كنت كنمسح الحيوط، كنطلع فوق الطبلة، كنقز من الطبلة للارض، وما كنتش عارفه البنات بكل صراحة، ما كنتش عارفه، ما كنتش دايرة نهائيا حساب. كنت جمعت الصاله ما شاركتهاش معاكم، كنت هزيت الخشب نتاع الصاله سدادر وداكشي، ولكن الحمد لله، الحمد لله، واخا لقيت مشاكل من مور داكشي، ولكن بصراحة ما عرفتش واش انا كنقول ما هو الحقيقه، الله اعلم، الله اعلم. فاش كتكون مكتبه شي حاجة راه واخا ما نعرف شنو ديري راه مكتبه صافي. المهم كمل ربي بالخير، واخا مع داك الشيء اللي كنت كندير، يعني مراة حامله ما كانش عليها دير داك الجهد ولا داك الشيء اللي كنت كندير انا في ديك الوقيته. مراة حامله الحقيقة ما خصهاش دير، ولكن انا كما قلت لكم ما كنتش عارفه كنت كنديرو. من بعد البنات ملي داز واحد الوقيته عرفت راسي راني حامله، كما قلت لكم بقيت كنحس بالعيا، بقى يدخلني الوحم، كانوا ولاو عندي واحد المشاكل في الحمل. واخا مشيت للطبيب، عطاتني مثبتات، قالت لي الراحة وداك الشيء كامل. المهم درتو وكان داك المشكل كيمشي ويولي يجي. كنت كنقول في هذيك الوقيته علاش حتى انا ما كنتش قلتها لكم في ديك الوقيته باللي راني حامله، لحقاش انا براسي الحمل ديالي في ديك الوقت كان كيبان لي ما ثابتش، كان كيبان لي في اي وقيته انني ممكن صافي ما غاديش يكمل داك الحمل وصافي. وكنت كنقول علاش انا غادي نقولها لهم، ما هي راه اسهل حاجة هي نقبض كاميرا ونحطها قدامي ونقول لكم شنو كاين وشنو كاين. ساعة ما كنتش كنبغي، ما بغيتش انني نقول لكم واحد الحاجة وتصدق ما تكملش ولا الله اعلم، ونولي عاوتاني نولي نقول لكم ها شنو كاين وشنو كاين. ما انا ما كيعجبنيش هكاك وما بغيتش نشاركها معكم بهذيك الطريقه، وعليها تعطلت انني ما قلتهاش. هادشي اللي كاين البنات. الحمد لله دازت هذيك الفترة نتاع داكشي الصعيب. الوحم ما غاديش نخبي عليكم كان قاصح هاد المره، ماشي كي بحال يحيى. يحيى الحمد لله كانت الحماله ديالو دازو فيها شي حوايج اللي قاصحين، ولكن ماشي كي بحال هادي. الوحم نتاع هاد الحماله هادي كان قاصح بزاف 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 بزاف. هنا البنات نقطع لكم من المعاوده نتاع شنو واقع. هنايا مشينا تقدينا من بيم، من بعد ما تغدينا كما قلت لكم حتى المغرب تغدينا بيم غير حدانا، مشيت تقديت شي حوايج اللي ناقصيني. ايوا ونكمل معكم الموضوع. كما قلت لكم كان وحم اللي قاصح بزاف، دازت عليا والحمد لله. كان كيمشي ويجي. فراه كنت شاركت معكم فيديوهات فاش كنت مسافره. المهم تما راني راه كنت حامله، كنت عارفه راسي حامله، وسافرنا مشيت بدلنا شوية الجو. واخا الحقيقة هي من واحد الناحية ما كانش عليا نسافر، ما كانش عليا ندير واحد المجهود، لحقاش كانت راه تما كان باقي عندي داك المشكل اللي قلت لكم انني كنت خديت عليه مثبتات وداكشي، ولكن ما صافي قلت خليها على الله. كنحاول انني شي حوايج ما نديرهمش صافي. كنت كنحاول كما قلت لكم شي حوايج اللي غادي نحس بهم قاصحين عليا ما غاديش ندير، ما كنتش كنديرهم صافي. سافرنا بدلنا الجو ورجعنا، وفي ديك التسافيره راه شوية عاوتاني من موراها عاوتاني في ديك التسافيره قولوا بقى كينقص لي شوية الوحم، ولكن عاوتاني من موراها ملي رجعنا عاوتاني رجع مجهد البنات، مجهد ما غاديش صافي بلا ما نبقى نشكي عليكم، ولكن كلشي كيدوز الحمد لله. نصاب غير الصورة مكموله وصحيحه، هادشي اللي بغينا. وقبل البنات ما نسافر كانوا وقعوا لي بزاف نتاع الحوايج من ناحية نتاع الصحة ديالي، هي انا كان جاني واحد التسمم، كنت مرضت بالحلاقه. المهم كانت دازت عليها حتى هاد الحوايج كانوا كيخليوني انني ما نقدر زعما نصور معاكم ولا نقول لكم شنو كاين، لحقاش كنت غير من حاجة لحاجة، والحمد لله كلشي كيدوز. هنا البنات غادي نرجعوا للفيديو نتاعنا، قولي لي بركة علينا والشكاوي. المهم انا هذا الفيديو غادي يجي هضره وبزاف، وكنعاود كنقول الهضرة ونعاودها وغادي يجي ممل عارفه، ولكن المهم غيقبلوا عليه. هذا هو الفيديو اللي بغيت نقول لكم فيه اش كاين. هنايا راه من مور ما جينا قديت التقديه نتاعنا، قديتها كاملة في بلاصتها، وجلست ارتاحيت شوية حيت راه ولات اختكم دغيا دغيا كتاهي صافي. دزت حيت البشرة نتاعي البنات ولات حالتها راه في الصفر. راه كنت في واحد الفيديو قلت لكم راه بدا كينوض فيا. دابا انا البشرة نتاعي في الاصل كيكون كينوض فيها حبوب، ما كتجي تمشي وحده حتى تنوض الاخرى، ولكن في هاد الفترة هذه كثر بزاف بزاف. كنت قلت لكم في واحد الفيديو راه الهرمونات وداك الشيء. المهم غادي يمشي كلشي ان شاء الله باذن الله، غير الصبر وصافي. وبشرتي البنات ولات حالتها كتقشر بزاف عليها. حاولت انني نقوميها، نحاول غير نعتني بها شوية. درت لها واحد ال gommage. شوفوا درت كلشي واجد، هاد الماسكات وهاد الكوماجات اللي كتشوفوا معايا درتهم في هاد الفيديو. هي جابتهم لي خت راجلي الله يكثر خيرها. كتجيبهم كتجيبهم لي من فاش كتكون جاية كتجيبهم. زويونين وكينفعوا اكثرية في هاد الوقيته اللي ما فيا ما ندير زعما شي حاجة، فانا كنحاول ندير غير نديرهم، هما كيجيو ساهلين واجدين، ما تعكزي ما حتى شي حاجة. صافي درتهم، حاولت انني ندير غير داكشي اللي غادي يرطب لي وجهي، حيت ولات بشرتي حالتها البنات كيخرج فيها واحد الحبوب رقيق وكيعمر لي وجهي كامل، كيولي احمر وكيتقشر، يعني ناشفة بشرتي لواحد الدرجة ما تصوروش. اصلا حتى الطبيبة قالت لي راه غير من الحماله، دابا غير ان شاء الله دوز هاد الفترة وتقدر، قالت لي تقدر انا تاخذ معاك كاع في الحماله كاملة، انا بشرتك تولي هكا، ولكن من مور الحماله غادي ان شاء الله كلشي يتقاد ويرجع بلاصتو. هنا البنات كنقول لكم زعما تنعطيكم الوقت شحال غادي يبقى هذا الماسك. المهم راه كلشي كيكون مكتوب على ديك الورقة نتاع les masques اللي كيكونوا واجدين. صافي من بعد ما عرفتش واش قلت لكم راني غسلت شعري، تقولوا دايرة ديك الفوطه شنو دايرة، حيت كان شعري توسخ شوية على داكشي غسلت غير شعري، ما دوشتش، غسلت غير شعري ودزت للعنايه بالبشره يا لاله. من مور هاد اللقطات هادو راه غادي ندوزو باش غادي نعرفوا الجنس نتاع الجنين ياكو. ولكن هادوك اللقطات راه الصدفة جات انني لابسه نفس البيجامه. ما هي هادوك اللقطات راه تصوروا قبل بشحال وصافي، كنت خليت داك الفيديو عندي محطوط وتدخلت لكم في هذا الروتين هذا. بالنسبة لهذيك الجنس الجنين، الحقيقة كنت باغية نديرها مفاجاة للدار كاملة، حيت كانت في ديك الوقيته كاينه ماما كاينين خواتاتي، ولكن الزوج الكريم يا لاله ما خلاهاش تكون مفاجاة. لحقاش داك النهار كنا مشينا للطبيب، كان مشى معايا هو، ومشينا في الصباح ما لقيناش الطبيبة، يمكن كانت عندها شي عملية ولا شي حاجة، شي يمكن كتولد شي وحده ولا شي حاجة. المهم ما لقيناش في ديك الوقيته، وكنا رجعنا للدار، وكان عليا عاد نولي نرجع عندها. في الرجوع ما رجعش معايا هو، رجعت معايا اختي في ديك الوقيته كما قلت لكم كانت معايا اختي. وفاش عرفت ان شنو عندي هو صون عليا، كان باغي يعرف شنو كاين، ما بغيتش نقول له في الاول، ولكن بقى قابط فيا حتى قلت له. على داكشي عرف، وانا كنت باغية نديرها له مفاجاة، ولكن هو خسر لي كل شيء. لحقاش هو بالفرحه مشى قالها لهم، قالها لحماتي، قالها لماما، قالها لاختي وحده اخرى، حيت اختي وحده مشات معايا. هنايا راكم تكونوا عرفتوا شنو كاين، راه يحيى طرطق البالون وعرف شنو كاين. صافي بقى غير يحيى، واصلا يحيى اللي كان مسكين من وقتاش هو باغي يدير هاد القيطه انه يطرطق ديك البالونة. كنا كنتفرجوا في فيديوهات بزاف نتاع هكا جنس الجنين، وكان دائما كيشوفهم كيتحمس، كيقول لي انا بغيت نطرطق ديك البالونه. صافي الحمد لله ما قالالوش حتى هو، ودرنا له غير هو بوحدو المفاجاه. حيت هنا غادي يبان لكم رد الفعل ديالنا عادي، لحقاش حنا كنا كاملين عارفين شنو كاين، غير هو الوحيد اللي مسكين ما كانش عارف. وصافي درنا لهم الخاطر ديالو، طرطق هو البالونه، واخا راه انا اللي صدقت طرطقتها، لحقاش هو ما نفخناش بزاف وهو تقبها وبقات غير كتفش، ما كانتش غادي تخوي داكشي اللي لداخل. وانا وليت حيدت له هذيك، كان عنده ال cordon، حيدته وحاولت نضرب ضربات مجهدين باش يخرج.